السلام عليكم، كنرحبوا بسي زريزر وبالموقع ديال ميديا لايف على هذه الاستضافه الطيبه. كحقوقي، ما هو تعقيبك على الخرجة الإعلامية الأخيرة للمحامي زيان وعشيقته وهيبة؟ بطبيعه الحال احنا يعني شفنا الفيديو ديال الامس ديال الضابطه، وكنا كنتظروا يعني بانه غادي يكون شي مستجدات في هذا الفيديو هذا، غيكون شي جديد، وكنا كنتظروا اننا يعني كحقوقيين وكهيئه حقوقيه اللي يعني كما عرفتي السي زريزر ان كنا متعاطفين مع الضابطه هذه يعني، وكنا درنا شي خطوات على اساس كنتسناو غير شي ادله هذا اللي نمشيو معاه لابعد حد. يد بينا كنلقاو بان الضابطه هذه يعني كتكرر غير الكلام ديال المحامي ديالها زيان، ما كاينش شي جديد في الموضوع، ما كاينش شي مستجد اللي هو جديد. هذا السيده يعني كتكلم على بان تكلم على الفيديو اللي كان الفيديو الجنسي اللي كان عندنا مع زيان، يعني بان مره تقول بان راه كاين اجهزه اللي تبتوا لي الكاميرا في هذاك البيت اللي كانت فيه الممارسه الجنسيه، وهذا حسب المواقع وداك الشيء اللي شفنا في موقع التواصل الاجتماعي. مره تقول ان شوف تي في هي اللي تبتت لي هذه الكاميرا هذه، مره هذه السيده كتناقض في الكلام ديالها. كنا كنتسناو عنصر المفاجاه سي زريزر في هذه الحلقه ديال الامس، وهذا ما السيده ما ضابطه ما جاب حتى شي حاجه، ما جاب شي جديد. وانت كنتي كتصور لنا سي زريزر على اساس ان هذه السيده هذه راها بريئه، وهذه السيده مظلومه، وهذه السيده لدرجه وليت شاكفك سي زريزر اش هو العلاقه عندك بهذه السيده هذه. وحنا كحقوقيين كنا بغينا نمشيو مع في هذا الملف هذا على اساس انه نركبوا كاع على هذا الملف ونتعاونوا معها ونتضامنوا مع هذا، ولكن ما كانش شي جديد البارح. نفس الكلام ديال زيان راه كيتعاود، ما باش لنا شي عنصر ديال المفاجاه ولا شي معطيات اللي نبنيو عليها ونزيدوا معها لقدام ونتضامنوا معها. ما بانش لنا شي حاجه اللي كان في الحقيقه. انا من خلال هذاك الفيديو اللي كان البطل ديال هذيك الحلقه هو هذاك اليوتيوبر تحفه اللي غسل الماء ديال وجهه، وبين لنا من خلال هذيك الحلقه بان المصادر ديالو راه من الاشخاص بحال هذا الشكل ديال هذه الضابطه. حنا كنا كنظنوا بانه كياخذ المصادر ديالو من شي جهات وهذا، ولكن البارح طلع بطل ديال الحلقه، وهذه السيده هذه فشلات وكان عليها انا كان صراحه انا لو كانت استشرت معايا ما طلعش بهذا الفيديو كاع، وتبقى كما هكاك، لانه على الاقل تجي في واحد الاتجاه اخر. كيما شتي السي زريزر من خلال الشريط ديال البارح ديال الضابط هذه كتشوف انه كاينه شي اتهامات مباشره للاداره العامه للامن الوطني السي الحموشي مثلا. وكنشوفوا هنا هذه السيده هذه الى عندها شي ادله وشي قرائن وشي حجج وبراهين اللي هي معقوله تعطيها لنا كحقوقيين ونمشيو معها لابعد حد، ما كاينش مشكل. لان كحقوقيين من الدور ديالنا ان نازروا الناس المظلومين، سواء يكونوا سيفيل ولا الناس الامن ولا الناس في جميع الاجهزه، ما عندناش مشكل. ولكن باش نبقاو نطلقوا في الكلام الخاوي غير هكاك ونخلقوا فتان ونتهموا ونضربوا في مؤسسات ديال الدوله اللي محقه الامن ومحقه الاستقرار ديال البلاد، هادشي ماشي معقول. والاضافه للاتهامات حتى لا تجيد هذا، وبان لا جيت ومصورين فهمتي مثبتين لنا كاميرات في الغرفه ديال انا وزيان وهذا. وانا كيبان لي بالعكس، كيبان لي انا هذاك التثبيت ديال هذيك من النظره ديالي انا كواحد على قد الحال وكحقوقي، كيبان لي انا اللي مثبت هذيك الكاميرا تما واحد في هاد الناس، خصوصا غادا تكون غير هاد السيده هذه. علاش؟ لان هاد السيده كنشوفوها بالحوايج ديالها، وزيان عريان كتمسح لزيان، وحتى التثبيت ديال هاد الكاميرا كيبان لي ديال الهوات. لان لو كانت بالفعل هاد لاجيد ولا الاداره العامه للامن الوطني راه غتكون من الزاويه كلها، وغادي نشوفوا الحيثيات ونشوف. هادشي اللي كيبان لي السي زريزر من خلال ما تبعت انا من هاد المحطات كلها، وهذا الفيديو الاخر ديال هاد الضابطه تيتبين لي بانه البطل الاول ديال هذا الفيلم كله هو الضابطه هذه، لانه كيبان لي بانه كانت كتحبك هاد السيناريوهات وكانت كتهيئ الارضيه ديال انها تخرج لبرا، دير اللجوء. لانه من خلال الكلام ديالها ومن خلال التصريحات ديالها ومن خلال هذا كتوضح هذا الكلام.
كيبان لي سي زريزر يعني الخلاصه ديال هاد النقطه هذه ان هاد السيده هي اللي مثبته الكاميرا وكتقلب من خلال هاد الخرجات ديالها باش يعني تكسب العطف ديال الراي العام، العطف ديال الحقوقيين ديال الهيئات، لا الراي العام الوطني ولا الدولي، وبغات تحولها لقضيه راي العام وطني ودولي. وبالتالي بغات يعني هاد السيده يعني واش كتقلب على البوز، واش ما عرفناش بالضبط علاش كتقلب. هادشي اللي كيبان لي سي زريزر يعني على ما يبدو ان هاد السيده مع كامل احتراماتي ليها، لانه كتبان لي بانه عزيز عليها البوز وعزيز عليها استعراض العضلات. الا بغات الشهره راه وليود حداها، راه وليود قريبه لها تمايا، راه ما عندها. ليكون في علمك وفي علم السيزيان بان هاد الدوله هذه راه دوله ديال المؤسسات، راه ماشي دوله ديال الاشخاص. السي زريزر دابا هاد الزيان هذا اللي كيتكلم على الاجهزه المختلف ديالها بانها كتضيق عليه، علاش كتضيق عليه؟ زعما واش على هذا الكلام اللي تيقول بانه كاين الفوسفات، كاين الذهب، كاين وهذا الشيء راه سيدنا قالوا في الخطاب ديالو الرسمي امام الشعب، وقال بانه كاين فساد وكاين سوء توزيع ديال الثروات، راه سيدنا قالها وكاع كنقولوها. يعني الحمد لله حنا في دوله الحريات والحق والقانون. يعني اش قال هذا السيد كاع باش غادي هذه الاجهزه كلها تضيق عليه؟ ما هو رايك بخصوص الاتهامات التي وجهتها للمخابرات المغربيه والعسكريه وبالخصوص السيد عبد اللطيف الحموشي؟ وسي زريزر وحنا مالنا خويا تيقحموا هاد الناس في المشاكل ديالهم. هذاك زيان وهذيك الضابطه ضبطوا في لوطيل في واحد يعني في واحد الوضع مخل للحياه، حنا اش دخلنا في هذا الشيء كاع؟ بالنسبه لهاد الضابطه وذاك بومهدي ومشكل ديال واحد جوج بوليسيه، مشكل مهني ضيق اداري ضيق كيتعالج على مستوى الاداره العامه للامن الوطني، وعطاوه واحد الهاله ويعني ورجعوه مشكل راي عام مشكل دولي. تيبان لي بان الضابطه عباره عن دفتر الوسخ، يعني كيتم الاستغلال ديالها لا من طرف بعض المنابر ديال الصحافه الصفراء كتسمى بالصحافه الصفراء، ولا بعض الانفصاليين. حنا شفنا حتى الكلام اللي تتقول فيه البارح في الشريط بانه كلام ديال بعض الانفصاليين والتوجيهات ديال بعض الانفصاليين وغرارين عيشه، هذوك الناس اللي كما كنقولوا حنا بالعاميه عيشه عاد طلقي وراه حنا نجوجوك في الاخر لا جواج لا حاله زينه. وسي زريزر اسمح لي انا غادي نلومك، لانه علاش ما واكبتوش كما واكبتوا دابا هاد الحاله ديال هاد الضابطه هذه؟ علاش ما واكبتوش الحاله ديال خديجه السليماني اللي هي موظفه بوزاره الاوقاف واللي تم الاعتداء عليها عن طريق الاغتصاب، امتداد البكره، الحمل انتج على ولاده، وكاين لاضيين اللي كتبدى ليك واستغلال النفوذ، وهذا الشيء جاء عن طريق الغدر. يعني كتقول هي بانه راه دار لها شي حاجه في المناضله هذا الى هذا اللي هو يعني والفاعل راه برلماني. يعني علاش السي زريزر اللي ما واكبتوش هذه الحاله هذه؟ اللهم بعض الحقوقيين وبعض الحقوقيات الله يجازيهم بخير وهما اصدقاء ديالنا يعني وبيناتنا تعاون، هما اللي يعني تقريبا واكبوا هذه الحاله هذه. وهذه الحاله هذه كينوب عليها سيزيان، وهي انا كنخاطب سيزيان يعني بطبيعه الحال سيزيان يعني جميع القضايا اللي كيشدها راه تيفشل فيها. على سيزيان ما درتيش لهاد السيده اللي عندها مشكل خطير جدا، يعني مشكل ديال افتضاض بكره ونتج عليه حمل ونتج عليه ولاده، ودرتي هاله لهاد الضابطه هذه؟ هذا هنا عندنا استفسار. حنا كحقوقيين بغينا نعرفوا علاش هاد السيزيان هذا كان من المفروض ان هاد الهاله هذه وهذا يعني الاخرى، يعني الضابطه كان عندها مشكل ديال التحرش ما بينها، كتقول ما بينها وبين رئيس ديالها في العمل كان عندها مشكل ديال التحرش. اما هذا راه مشكل كبير. وعلاش هذا السيزيان هذا اللي ما خلقش هذه الهاله هذه، خلق لهذا السيده الموظفه لوزاره الاوقاف اللي تستحق ان يكون الى جانبه وتستحق ان القضيه ديالها تكون قضيه راي عام وطني. سي زريزر يعني هادشي علاش كنلومكم حنا، لانه هذه السيده هذه كان المفروض هي اللي يكون عندها واحد يعني يكون عليها واحد المواكبه إعلامية مهمة ومواكبة حقوقية، لأن السيدة يعني تعرضت لأبشع أنواع الاحتقار والذل ديال المرأة، وملي مشات كتتكلم على الحق ديالها في المحكمة تسجنات. بينما انتم دابا واسمح لي يا سي زريزر لم تاكل انت ولا باقي المواقع الإلكترونية ولا الإعلامية ولا هذا يعني عطيتوا واحد القيمة للموضوع ديال الضابطة،
اللي هو فيه واحد التحرش كما كتقول هي على حساب الكلام ديالها، وهذا اللي فيه يعني الارتداد ديال البكره وفيه الحمل والاديان ويعني وكل شيء ثابت وداك الشيء ما عطيتوش واحد الاهميه. وهذا السي زيان هذا راه كان يعني بطبيعه الحال راه الامور متضحه هنا. هاد السيده هذه يعني شو المشكل ديالها قداش يعني وكان كينوب عليها وخلاه صغيور، والمشكل ديال هاد الضابطه اللي هو صغيور مهني اداري وهذا وحولوا وعطاو واحد الهاله كبيره وتما تتبان الامور. ما عرفتش انا هاد السي زيان واش حيت هذيك الضابطه زوينه وبيضاء وهذه وهاد السيده ديال الاوقاف اللي وقع لها هذا المشكل السمراء وهذا، انا عندي علامات الاستفهام كحقوقي متواضع. في نظرك ما هي الغايه أو الهدف من مثل هذه الخرجة الإعلامية لزيان وعشيقته؟ سي ريزر اش غادي نقول لك انا بالنسبه للخرجات الاخيره ديال زيان، بطبيعه الحال صيفته كامين عام ديال الحزب الليبرالي او ما يسمى حاليا بالحزب المغربي الحر، خرجات كنشوفوها خرجات بائسه حقيقه هي هذه. والخرجه هذه كنا كنتسناو من زيان كزعيم سياسي انه يخرج بشي برامج وبشي مقترحات اللي تفيد الشباب وتفيد البلاد وتزيد بنا لقدام. اذ به تيخرج لنا باقتراح ديال الحل المديريه ديال حمايه التراب الوطني. الله اكبر، واش هذا السي زيان هذا شكون اللي مامنوا دابا ومامن وليداته ومامننا في هذه البلاد؟ على شحال ديال الاحداث دازت في البلاد وبينت الدور ديال هذه الاجهزه هذه من احداث 16 ماي، من واحد العدد ديال الجماعات التكفيريه والارهابيه، وبنادم دابا كتشوف واحد هاز السيف كلشي ساد عليه باب ومعسات العشيه. وهاد الناس هادو راه قايمين بادوار كبيره وحنا عايشين كنعموا الحمد لله في امن وفي امان وفي استقرار، راه بفضل هاد الاجهزه وفضل هاد الناس هادو. سي زريزر حنا كنا كنتسناو من هاد السي زيان باش يعني يخرجنا بواحد التوضيح على هذاك الفيديو الفضيحه اللي كان في الاوتيل، يخرجنا بالتوضيح واش الفيديو كاين واش ما كاينش، واش هذيك الفضيحه كاينه ولا ما كايناش، وكان عليه انه يمشي ويتابع يعني هاد المنابر هذه اللي دارت له التشهير. راه كاين المؤسسات ديال الدوله كاين القضاء يتابع حتى اذا ثبت بان هاد السيد بالفعل هذا الفيديو راه مفبرك، حنا كحقوقيين معاه وفي جنبه، ولكن ما يتدرجش يعني يخلي الفيديو ويخلي الفضيحه وبدا يدور يمينا ويسارا، ها الحموشي هذه ها لا تجيد ها التضييق. سي زريزر يعني هاد زيان هذا فشل سياسيا، فشل مهنيا، فشل حقوقيا يعني. وكتعرف الانسان ملي تيفشل كيمشي لهذاك النظريه ديال المؤامره، هادو تصنتوا عليا، هادو تجسوا عليا، هادو تامروا عليا، هادو مؤسسات ديال الدوله داروا ليا، وهذا غير وهم ديالو مسكين كيتوهموا الله رد بينا وبيه وصافي. هادشي اللي كاين. واش زريزر واحد النقطه مهمه اللي غادي نشيروا ليها، ان الالام والمعاناه اللي كيعيشها اليوم الشعب المغربي وهاد الشباب هذه راها نتاج ديال السياسات اللي داروها هذوك الناس في ذاك الوقت، منهم السي زيان اللي كان وزير ديال حقوق الانسان. الناس هاد السي زيان اللي تيتبرع اليوم في النعيم وفي السيارات الفخمه وفي الفيرمات وفي الفيلات، وهذا راه الناس كتموت يعني. لا كان هاد السيد غادي يتكلم على الشعب وعلى اولاد الشعب، وهذا كان من المفروض انه كان حتى هو يساهم في الصندوق ديال كوفيد اللي ساهم فيه جلاله الملك وساهموا فيه الناس الوطنيين ديال هذه البلاد. كان هذا السيد هذا حتى هو يبين الوطنيه ديالو ويمشي للقرقارات ويعبر على الموقف ديالو كزعيم سياسي وكحقوقي. كان من المفروض ان حتى هو يبين بانه وطني. ما هو ما تملينا غاب هاد الضابطه وهذا الشيء راه مع الخريف والعبات هذا. وسي زريزر الله يجزيك بخير، بغيناك تخرجنا من هذه المواضيع الخاويه ديال واحد حتى شاب باش علقوا ليه حجاب، يعني حتى شاب باش جاتو المراهقه المتاخره والفضيحه الجنسيه ولا الضابطه مع بوليسي ولا هاد المشاكل اللي هي كتبان لي انا صغيره وعاديه جدا وتعطاتها واحد الحجم كبير. واجي نناقشوا المواضيع الاجتماعيه المهمه اللي كتقيس المعيش اليومي ديال المواطنين. هادشي اللي خصنا نناقشوه، الناس هادشي اللي كتنتظر منا نناقشوها حنا كحقوقيين، انها راه كتدافع عليهم. شوف المعيش اليومي ديال المواطن، شوفوا الظروف المعيشيه، شي حاجه اللي كتقيس الجيب ديال المواطن. فبينما كيبان لي انا هاد العبات وهاد الخريف، واحد مقابل المؤسسات ديال الدوله ومقابل المؤسسه الملكيه ومقابل الناس اللي خدامين هاد البلاد وكيشرفوا على البلاد وحقين الامن والاستقرار والاقتصاد والامور غدا بخير وعلى خير. فكيبان لي السي زريزر الله يجزيك بخير ان نمشيو في هذا الاتجاه، يعني نناقشوا الامور الاجتماعيه المحضه. اما الخريف الاخر راه الشعب المغربي راه واعي، والناس في القهاوي راه ولاو شادين هاد الزيان وهاد الضابطه ومن معهم راه كيشربوا بهم اتاي. انا حقيقه انا كنشفق على هاد الناس
على هاد زيان ومن معاه اللي ملي تنسمع هاد الحويجات بحال ما هكا في القهاوي وهاد الكلام كيتقال ملي هكا والله العظيم لا تنشفق، وكنتمنى من الله يرجعوا للصواب ديالهم ورجعوا للوعي ديالهم ونخدموا جميع من اجل هاد البلاد السعيده هادي. وسي زريزر، هاد الضابطه كتقول باللي عندها الشهود على التحرش ديال الرئيس ديالها في العمل. الاول عقوقي او عفوا حقوقي يتداول، يعني كيتداول بانه راه حقوقي، عنده سوابق عدليه يطبق عليه التجريح، كاين اسقاط الشهاده ديالو، وعنده عداوه من الامن. يعني كل شيء تما في المستوى ازمور جديده كيعرف بان هذا السيد عنده عداوه مع الامن. هذه مساله لازم نركزوا عليها ونركزوا عليها بزاف. كيف يعقل هذا يشهد وتيقول باللي كان سكران وما عاقل على والو؟ الشاهد الاخر سبق له قتل سائق حافله، كانت عنده يعني كانت ناضت عليه ضجه في ازمور، وهضروا عليه كاع الصحافه الوطنيه. ذبح السيد على قبل شي مبلغ ديال الفلوس، راه موجود دابا في السجن يعني في الحبس. هادشي علاش السي زريزر سبق لي وقلت ليك في هذا الحوار بان القراءه ديالي، يعني القراءه ديالي باللي هاد السيده هي اللي استعملت الكاميرا. ها انتوما، ها خير دليل وما خفيه كان اعظم. في الحقيقه نحن امام مافيا ديال الكذب وديال البهتان وديال الزور والتزوير، الشواهد الطبيه واتهام المسؤولين باتهامات كيديه وباطله والاستعانه بمدفوعي الاجر. الناس هادو مدفوعي الاجر داو السوابق العدليه في التجاره في المخدرات والضرب والجرح والتجاره في الاقراص الملوثه والخمور وزيد يزيد. وهذا الشيء كنتوصلوا به من الممثل ديالنا على مستوى الجديده، لانه متبع وعارف يعني كل حركه وكل سكون. وكنأكدوا كمنتدى حقوقي على الصعيد الوطني بأننا نتصداو ثم نتصداو للعبث ونتصداو للفوضى وفضح المؤامرات الدنيئة والجواب بالحين، يعني والتصدي لكل تحرك بائس الهدف منه تشويش على المسؤولين والمؤسسات خدمة للانفصاليين أعداء الوطن. وتحيه للمنبر ديال الميديا لايف، وكنتمنى لكم التوفيق. وحنا راه نحن بالمرصاد كمنتدى حقوقي لاي تحرك مشبوه راه حنا غادي نجاوبوا عليه في الحين، لانه ما نقبلوش بالعبث في بلادنا. وتحيه طيبه.